بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا أنبياء المرسلين وعلى آله وأصحابه الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فحضرة رئيس البرنامج الميمون وسادة الأفاضل وزملائي في الدروس وحضرات الحكم، إني أريد أن ألقي خطبة عربية وجيزة سلسة حول هذا الموضوع. لا بد من الدعوة الإسلامية للعشيرة الإسلامية، فالتماس منكم جميعا أن تلفتوا أنظاركم إلى مشتملات خطبتي. يا إخواني البررة، هذا معلوم لديكم أن الشر والفساد بلغ إلى آخر المدى، والفحشاء والمنكر ظهر إلى آخر الحد، والحرص والطمع انتهى إلى آخر الكمال، والأدواء الخلقية والنفسانية شاعت إلى آخر الغاية والنهاية، فصار المجتمع الإنساني ملجأ الشطار والأوباش، ملجأ السراق والنهاب، ملجأ الطغاة والبغاة، ملجأ الجناة والعداة. هذا في جانب، وفي جانب آخر أن الرياح الشديدة للأوهام والخرافات تجري فيه جريان النقمة، وتسود الطقوس والخزعبلات سوادا عظيما، وتعم البدع والمحدثات عموما بالغا، وتسري تهريفات الغالين وانتحال المبطلين سراية كبيرة، تنتبئ مسابح الهدى وتشتعل معالم الدجى، ويتسع نطاق الإلحاد والانحراف، وتمتد حلقة الزيغ والضلال، فظهر الفساد في البر والبحر، وقلوبهم غلف وران على قلوبهم، واتخذوا إلههم هواهم. يا إخواني في الدين، لماذا وقع هذا التغير الهائل؟ لماذا ظهر هذا الشر والفساد؟ لماذا عم هذا الزيغ والضلال؟ لماذا غلب هذا الكفر والعناد؟ فالجواب سهل، الجواب معلوم، الجواب زاهر، الجواب واضح. لأن هذه الأمة الإسلامية تكاسلت عن مهمتها الأساسية الدعوية، إنها تباعدت عن المسؤولية الدعوية التي نطت بها، إنها تخلفت عن أداء الرسالة الأبدية التي بعث لأجلها، إنها تغفلت عن هذا الغرض الحقيقي. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. إنها نبذت وراءها فريضة الدعوة الإسلامية: ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة. إنها تناست وصية الحق والصبر، وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. إنها شاهدت المنكرات فأعرضت عن قول نبيها الكريم: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان. أيها المستمعون الكرام، إنها تركت الفريضة الدعوية الهامة، إنها أشاحت عن المسؤولية النبوية الضخمة، إنها أعرضت عن السر الأصيل للنجاح والفلاح، إنها شغلت عن التضحيات والمجاهدات، فآثرت الحياة ونعيمها، آثرت العيش والخلود، آثرت العافية والسلامة، آثرت اليسر والسهل. أيها الأفاضل، هذه الدنيا كلها شرقا وغربا تحتاج اليوم إلى الأمة المسلمة التي تسوق إلى الرشاد والصلاح، تحتاج إلى الأمة التي تقود قيادة عادلة، تحتاج إلى الأمة التي تخرج الإنسانية الهالكة الضاعية إلى ساحل النجاح والفلاح، تحتاج إلى أفراد غيورين الذين يقدمون مصالح الأقوام ويضحون بأنفسهم ونفسهم، تحتاج إلى الشبان المخلصين الذين يستمدون في سبيل الحق ويقضون ما عليهم من التبعات والمسؤوليات. فشهدوا نفوسكم للفريضة الدعوية التي نطت بكم وحملت على كواهلكم،
فيكون لكم المجد الطليل بمدة قريبة، ويوفق لكم النصر الأبلج، وإلا غير الله بكم إن لم تغيروا ما بأنفسكم. وأكتفي بهذه الكلمات.